عسلامة عسلامة ناس الكل، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا شيف spécial رمضان. عندنا توا 5 أيام في شهر رمضان، normalement رانا بدينا نستانسوا شوية. par contre أنا فرحانة اللي enfin chef وجدي. شيف، تي وينك من أول رمضان؟ 6 أيام مش 5 أيام. 5 أيام واليوم النهار السادس، هكا ولا؟ تعداو فيسع. تعداو فيسع فيسع. والله تعداو. وانت وينك وينك ال5 ايام هذوما وينك؟ والله غطس شويه. غطس شويه، جيت بحذينا كان اليوم. توحشنا خاطر احنا راهو les recettes الزمنيين، واللي يقول رمضان يقول recette هكا زمنيه، حويجه بنينه. لا محلة، جبت لك حاجة زمنية وكيما نقولها تجبدت من التراث. وانا هذاك علاش انا ملا شيف في رمضان ما نفهموا كان مع شيف وجدي. ما تحكيوا لي حتى حكايه، شيفين الكل نحبهم، اما شيف وجدي عندك بلاصة هكا spéciale في شهر رمضان. اي قول لي شنو عندنا اليوم؟ به، اول حاجة باش نعملوا حسوب الكعب. اي OK، هذيك لازم ال soupe هكاك ندخلوا بها، ها نفتتحوا بها. voilà، وباش نعمل سلطة نتاع جناريه ولوبيا خضراء. اي هذايا سلايط. و comme suite باش نعمل مقرونة بالمسلي. بال؟ مسلي. اش قلت لكم؟ راهو شيف وجدي والامورك الزمنية هذيا ما تسمعها كان معاه. donc بالمسلي اللي هو؟ هو اللحم يبدا طيب، نقولوا احنا سله سله مسلي معناتها. donc مسلي جاية من سله سله. OK. ويبدا لا احمر لا معناتها مش صلصه تاع مقرونه. مش زعره ومش حمراء. فهمتي؟ باهي OK. وفيها القرفه هي اللي تزيد تبننها بكدا بكدا. باهي OK، وش عندنا اخر شيء؟ و dessert يا سيدي بسيدي recette زمنية زاده. زمنيه. وخذيتها من عند امراة زمنية بكدا بكدا، وباش نعطيك من بعد نعطيك كيفاش. الحكاية. الحكاية. من بعد. هي الحكاية هي رفيسه نتاع الدرع. اي، رفيسه نتاع الدرع، نعرف رفيسه وحدها والدرع وحده. هذه رفيسه نتاع الدرع، صدقني اول مرة نذوقها. به. un délice. حتى انا اول مرة نسمع بها. وين عملتها عاودت جربت عملتها كي المسفوف. d'accord. جات بنينه زاده بكدا. به، يعني المسفوف بالدرع. بالدرع. به OK. حاجة بنينه برشا. اللي هو الدرع وحده بنين والمسفوف وحده بنين، donc le mélange ما نجم كان يعطي حاجة بنينه. به، donc chef، شنو باش نستحقوا les ingrédients؟ donc عندنا صوص السلاطه، donc sauce ranch نتاع بونا بالطبيعه، عندنا شميت الناعوره، يظهر لي هذايا chef لل dessert. لل dessert. لل dessert بالطبيعه. donc عندنا شميت الناعوره باللوز، عندنا كيف كيف من عند ديليس ال fromage râpé saveur gruyère، الزبدة زاده كيف كيف نتاع ديليس، من عند دوسي عندنا اللوبيا الخضراء للسلاطه، عندنا كيف كيف الكسكسي للمسفوف، كسكسي نتاع l'épi d'or، المقرونه زاده numéro 1 بابيون. هذا شيف شنو المقرونه؟ المسلي. اه OK باهي. وعندنا زاده الفارينه نتاع l'épi d'or، وبطبيعة ما غير ما ننساو la nouveauté تنحكيو عليها من بعد، الدرع المرحي نتاع فانواز. bien sûr ما ننساوش l'électroménager نتاعنا من عند donc بيولوكس، على ال frigidaire، ال four، ال petit électroménager. وزاده bien sûr من بعد باش نتعداو لل rubrique نتاعنا مالا شيف healthy كيما كل حلقة في الصالون نتاعنا من عند سوتوفاب. donc نبداو directement في ال recette الاولى. رجعنا مع بعضنا directement، و chef وجدي قاعد يحرك هكا باش تبدا لنا شيف؟ به، توا اول حاجة باش نمشيو الحسو والمسلي. تبارك الله، القيزان الاربعة يمشيو. اه سيد. هذاك جو سيدي رمضان، كل شيء مع بعضه. الماء نتاع المسفوف يمشي، الماء نتاع المقرونه يمشي، مازالوا زوز 12 باش يتعباو. ال dessert وال soupe و l'entrée وكل شيء. كنت تحب نكمل معاك انا السلطة من هنا ما يسالش. voilà. donc خلينا نبداو في ال recette الاولى، donc نبداو بالمسلي. به، بالنسبة لا، باش نبداو بالحسو. بالحسو OK به. به، بالنسبة للحسو باش نحطوا شوية زيت. شوية زيت يسخن. bon، باش نكملوا نحطوا الزيت. فرد المره. فرد مرة المسلي. باش نحطوا الثوم. به. الزوز يحبوا الثوم. الثوم يبنن الماكلات الكل. اي. donc مغرفه باهيه ثوم، مغرفه كبيرة ماكله في حطيناها في زوز 12. تبعوا معنا خاطر قاعدين نعملوا في les deux recettes en parallèle. نخليه يسخن شويه. نخرجوا اللحم. donc وين اللحم شيف؟ خديت اللحم شنو، بقريه؟ بقري اي، لحم بقري. bon، اللحم هذايا باش يمشي شطره للمسلي وشطره يمشي للكعابر نتاع الحسو. اه، باش نعملوا الكعابر توا. باهي. شوف انا تعرف نعملهم عبر هكا قبل رمضان ولا حتى لا، ناخذ quantité نحضرهم ونحطهم في الزيت ونحطهم في الفريجيدير، كي يبدا حاجتي تك نستعمل. طيبين ولا نايم؟ طيبين بالطبيعه. اي ولي بنادق هذا وقتها. اي بنادق. باهي donc توا باش نقصوا اللحم نتاع المسلي. donc يجي هكاكا des morceaux صغار. يجيو des morceaux صغار. المسلي ميسة هي c'est une sauce لا هي زعرة لا هي حمراء، تجيب البقري تنجم تاكلها هكاكا وتنجم ترمي عليها مقرونه. احنا ديما نستغلوها نرميو عليها مقرونه. d'accord. شنو معناها نجمو ما نرميوش عليها مقرونه وتجي وحدها؟ وتاكلها هكاكا. فهمتك. و à part المقرونه نجمو نرميو عليها مثلا حاجه اخرى؟ Bon تنجم ترمي مثلا تعمل عليها دويدان فوره وكل، bon اما بنتها مقرونه راهي. مقرونه. باهي donc خدينا quantité نتاع اللحم بقري قصيناها هكاكا en cubes. Bien sûr عندنا الزيت والثوم قاعد يتشتش يتشتش هكا نسمعوا في الحس. يغنيوا من غادي ناجم. باهي باش يصيب مطعمه بكدا بكدا في الاخر. نزيدو في الاخر ولا ايه؟ تنجم تزيد في الاخر. باهي donc حطينا التابل والملح والهروس الفلفل الشايح وزدنا شويه نعناع شايح من الاول يتقلى في الزيت، مازلنا لا مرقنا ولا حتى شيء. هاي اجا شمت كيفاش طلعت الريحه. والله حتى انا نجي وحدي. هي بنت بنينه الريحه نتاع كي تقلى مع الطماطم والهريسه والثوم. شوف شاف توا واحد صايم هذايا اجا ويجا شم ويجا خليني هوني باهي ما عادش تعيط لي. ها خليني هوني بحذاك وكهو. باهي هوني ياسر بنينه يا جماعه. نمرق بالماء. اي ونخليها تو تيت وقت سله حتى نحضروا لها الكعابر. ما مرقتش برشا ماء حسب ما شفت شويه برك. خاطر من بعد باش نمرقوا بالفرينه والماء. ونزيدوا كي نزيدوا الكعابر. باهي donc المسلي من غاديكا حطينا juste اللحم في الزيت والثوم. Voilà تو باش نفوح المسلي. باهي شويه هريسه مش برشا مايسه. شويه بركه هريسه. شويه بركه. صر مغرفه. صر مغرفه. وبالنسبه الطماطم زاده كيف كيف. هي مغرفه نتاع قهوه presque. هكا هو. صار مغرفه ماكله. باهي ما يفوحش برشا. OK. حطوا له شويه ملح. شويه ملح. شويه فلفل اكحل. والتابل. Donc بعد ما قلينا اللحم زدنا وقتها شويه هريسه شويه طماطم ملح وفلفل اكحل وتابل هكا ولا؟ باهي. ونقطة صغيرة كركم شوية دوب بلاش. هذايا باش يعطينا ينحي كل الحمورية. اي voilà. يرجعها صفورية شوية. صفورية شوية. فما برشا ميسة في المسلي يحطوا نعناع شايح زي يبنوا راه. عندنا احنا هاكا النعناع. عندنا نعناع شايح. مادامنا اليوم عندنا recette الحسو مادام عندنا النعناع. عندنا نعناع شايح. Bon هذايا مسلي باللحم وفي جربة عندهم المسلي نتاعهم تاع جربة. Alors là كان ذوقوا ميسة. باش بالقديد باللحم. قديد. بالقديد. هبره لحم، هبره بقري قديد، ويقليه في الزيت سله سله، تاكلوا في صحن وحده un délice. اي، وهي ال recette الاصل من جربه ولا؟ لا، كل واحد كيفاش يحضرها. كل واحد وكيفاش يحضرها. هوني باش نحط ورقة رند. باهي، donc هنايا عندنا رند من عند تانيت le jardin، donc فما les sachets نتاع الرند نلقاوهم directement حاضرين. شوية قرفه ملحيه. شوية قرفه، OK. دوب ليش vraiment هكا دوبا رشه. باش يعطي le goût صغير وكا. ريت محلى لونها ميسا؟ اي، زعره زعره شويه. اي voilà. باهي، هذايا تو نخليه سله سله. سله سله. باهي. الحسو قاعد يمشي. توا ياما باش نحضروا الكعبرات نتاعنا نتاع الحسو، ولا باش تحب تحط تفور الكسكسي؟ واش قولك انت؟ حنحطوا الكعابر نتاع خير ولا نفوروا الكسكسي؟ لا، نحطوا الكسكسي فور خير. نحطوا الكسكسي فور هكاك يخلط كل شيء قد قد. يعطيك الصحة. نرجعوا هذا الفريجيدير. نعاودوا نجبدوه من بعد. من بعد. باهي. خاطر les étapes نتاعو الكسكسي يشد شوية. يشدوا شوية. باهي. أنا خاطر عادي في المسفوف قاعدة، فهمت، نسيت اللي فما des étapes أخرين في الحكاية. donc هنايا الكسكسي نتاعنا نتاع l'Épi d'Or، نحب نقول لكم اللي الكسكسي نتاع l'Épi d'Or راهو السنة زاده خذا saveur de l'année 2024، donc 10 سنين saveur de l'année. Bien sûr اللي يقول l'Épi d'Or يقول اكثر من 80 سنة خبره. l'Épi d'Or اللي عندهم الكسكسي، عندهم les pâtes بنواعهم، القصار، الطويل، les pâtes artisanales، traditionnelles، spéciales، donc فما بالحق une grande diversité نتاع les pâtes. كيف كيف عندهم les soupes، عندهم les lasagnes، من المبوشه، الانواع الكل. شيف تبارك الله، يظهر لي مانيش انا باش نحكي على l'Épi d'Or هكا ولا partenaire نتاعنا depuis des années توا. عشرة ما بيناتنا. عشرة كبيره. به، هوني باش نحط له شوية زيت. نبثبثوه بالزيت بالطبيعه. Donc هوني خدينا الكسكسي الجيد. كان الكسكسي جيد، واللي يحب يعمل مسفوف ينجم يعمل مسفوف في داره، راه كيف كيف. شو مسفوف في داره؟ ياخذ السميد المتوسط، يكسكس المسفوف بالماء والكل، شوية زيت، ويحط في فور يولي مسفوف. باهي، donc نجمو زاد ناخذوا المسفوف بالسميد. بالسميد اي. خلينا في الكسكسي شيف خير حاضر، علاش تحب تصعبها علينا؟ احنا توا شهر رمضان وما عندناش وقت ونتجاراو يا شيف. كيف في الكوجينه، ما هو كيف في الكوجينه. كيف زاد وقت يا شيف، وقت وقت. Directement مادام l'Épi d'Or موفرت لنا الكسكسي نتاعنا ناخذوه حاضر. مش كيف كيف شيف، انا راني نفركس على السهل والحاضر، وانت تفركس على الزمني والتوسيع البيت. Voilà، تو باش ناخذ شوية ماء. ماء سخون. ماء سخون شوية. نخليه يشرب شوية. باهي، من غير ما نحركو نخليوه هكاك. اي خليه هكاك. اي سيدي ميس، ال recette هذي احكي لي حكايتها، انا تو نحب نسمع على الحكاية. انا في الحومه. اي. جاني واحد صاحبي. اي. قال لي تعرفش رفيسة الدراع؟ قلت له لا ما نعرفهاش. قال لي ميمة تعمل رفيسة الدراع. دقيقة برك. باش نعيطها لك. لا، جاب لي صحفة. جاب لك صحفة باش تذوق. باش نذوقها، روحت للدار ذقتها. عجبتك. Une découverte، مش عجبتني، une découverte. باهي. بالوقت مشيت قلت له توا ال recette. توا ميمة هذه جيبها لي. ميمة هذه ميمة راضية، ربي يفضلها، ربي يعطيها صحة. ربي يفضلها، سلموا عليها كان تفرج فينا. معناتها امراة كبيرة 96 ans. بارك الله. كي حكيت معاها على ال recette صدقني عشت معاها. هاي باهي، مالا ان شاء الله تكون تتفرج فينا شيف، ابعث لها الحلقه. لا، باش نبعثها لها. ما تعرف شنو ميسا، c'est une découverte وحاجه بنينه وصحيه. وهي ال recette منين معناها؟ نبليه، نبليه. نبليه، المراة نبليه هي. نبليه. d'accord، donc تحية لجماعة نابل، ان شاء الله ننجحوا في ال recette وهكاك الناس الكل يوليو يعاودوها في لا، عاودتها راني في الليلة عاودتها. لا، ما انت ما تجيب لنا حاجة لهنا لما مجربها ومعاودها. لا، عاودتها. امورها واضحه. donc توا حطينا الكسكسي، شوية ماء، شوية زيت. شوية زيت. باهي، ومن بعد؟ هوني خاطر انت قاعد تحكي على l'épi d'or، ما حطيت صحفتين كسكسي. خاطر بال recette هي. بال recette، باهي، مش بالعين الحكايه. لا لا، مش بالعين. هوني في الماء كعيبه برقدان. donc خذيت كعبه برقدان، عصرتها وحطيتها بالكيف هكاك، بالقشور بكل شيء. بالقشور نتاعها وكل. باهي، OK. توا الصحفه اللي وزنت بها نوزنوا بها الدرع. donc هوني باش ناخذوا الدرع نتاع فانواز، c'est nouveauté، un nouveau produit، ريحته ياسر بنينه، فيه un goût و une odeur زاده très prononcée. donc bien sûr الدرع نجمو نعملوا بيه غرايبه الدرع شيف ها. programmée. programmée غرايبه الدرع، OK. donc نجمو نعملوا غرايبه الدرع، نجمو نعملوا بيه ال recette هذايا زاده توا شيفها باش نشوفوها مع بعضنا كيف كيف. زاده نجمو نعملوا بيه الصحيفة نتاع الدرع، que ce soit بعد شقان الفطر والا في السهريه. donc تنجموا توا تلقاو directement درع مرحي عند فانواز. هوني صحفتين كسكسي. كسكسي. عليهم صحفه درع. وصحفه درع. مع بعضهم. مع بعضهم. باهي. هي وقتها قالت لي تاخذ هو علاش عملته تو اليوم بالكسكسي وكل، خاطر جربته بالكسكسي c'est la même chose، معناتها عطاني le même résultat. هو قالت لي 3 كيلو. تبارك الله، بالكيلوات. اي بالكيلوات، اي والله بالكيلوات. 3 كيلو سميد و2 كيلو درع. اي لا، خلينا في الصحيفة شيف. بالكيلوات اش باش يخلطهم واش باش يحضرهم، هذا نتاع شكل الحومه الكل. ولا جاتك اللي كلتي صحيفة في الحومه، يحب يوكل الحومه ياخذ ال recette بالكيلو. مرأة كيما نقولها قلبها كبير وما شاء الله عليها، والله كي تحكي معها ميسا surtout في الحكاية الزمنية تعيش ال recette معها بكدا، ومازلت ناخذ من عندها راه. مازلت. لا، تبارك الله عليها، مادام عندها des recettes هكايا كنز المراة هي. حط شوية قرفه زاده. شوية قرفه. اي. مقشور برقدان. اي. انا من الاول كي قلت لي مسفوف بالدرع في بالي باش تحضر المسفوف وحده، باش تحضر الدرع وحده، وباش تخلطهم مع بعضهم. هذيا ال recette راني قاعدة نكتشف فيها توا معاك. لا لا، c'est une recette vraiment واللي باش يجربها راهو vraiment مش باش يندم. لا، مش باش يندم. باهي، donc باش يتفور. باش يتفور تو. الدرع باش يتفور مع الكسكسي. مع الكسكسي. كما شفتوا خذينا مقفول وكسكسي نتاعنا، حطينا زوز صحافي كسكسي، كسكسي جيد نتاع l'Épi d'Or، عليهم صحفه درع. donc خذينا الدرع المرحي الجديد نتاع فانواز، شوية تونه بركه، قرفه، bien sûr الكسكسي من الاول بثبثناه شوية زيت شوية ماء، وشنو زدنا اخر شيف؟ هذا هو. هاو قرفه وقشو zeste d'orange. zeste d'orange. OK، وبالطبيعه ما تنساوش اللي الماء نتاع المقفول والكسكاس حطينا فيه كعبه برتقان، قصيناها على اثنين، عصرناها ورميناها كما هي. وتوا نخليوها يتفور في عقله. توا يقعد يتفور على روحه. نمشيو توا نرجعوا للحم شافه. نرجعوا للحم للكعب. donc لهنا خذينا كما شفتوا قبيلة نبذروش الماكلة في شهر رمضان، très بالكبار وفلفل بلعبيد لا هذاك الزدر. الزدر كبار والليمونه. باهي، فرقش بيناتهم روان. كيف كيف عندي هذا بالفارينه. هذا بالفارينه والاخر بالسميد. voilà توا نعملوا الكعبة. لا توا حسيتها زادت كيف فوحتها زادت كثرت ال quantité، ما نعرفش علاش. باهي باهي quantité باهيه ماشي. باهي OK. اسمع حتى الحسو قاعد يطيب سله سله زاد. اموره واضحة، تو باش نكمل نعملوا الكعبر ونرميه. donc لهنا باش نحضروا الكعبرات نتاعنا. ريتهم الكعبر قد صغرونين صغرونين. باهي. تجي في المغرفه قد قد. باهي، نخليك شيف تكمل تحضر لنا الكعابر. انا عندي ال rubrique مالا chef healthy ونرجع لك، شقاولك؟ وزيد نرمي وقتها المقرونه. باهي، donc نخليك توا ترمي المقرونه. شنو عندنا المقرونه؟ بابيون. هاي نحط لك انا شايفه مادام كنت يجيك بالكعبره. donc باش ناخذوا papillon numéro 1 هكا ولا؟ numéro 1. باهي قول لي انت قداش نحط؟ اقل شوية من باكو ميسا. اقل شوية؟ من باكو. من الباكو، يعني نحط quantité باهيه. اي. باهي. ça va هكا باهي. bien merci. donc لهنا حطينا مقرونة papillon numéro 1 نتاع l'Épi d'Or، نخليوها تتسمط في عقلها. الشيف كيف كيف باش يحضر لنا اكل الكعبرات الصغرونيين نتاع الحسو، و directement باش تحطهم في الحسو وتزيد تمرق. هكا. باهي، donc نمشيو مع بعضنا احنا ال rubrique مالا chef healthy ونرجعوا من بعد الكوجينه. رجعنا مع بعضنا في ال rubrique مالا chef healthy، وانا ال rubrique هذايا نحب نقول لكم راني نحبها برشا، surtout في شهر رمضان. نهاية نحبها عام كامل راه، اما surtout في شهر رمضان خاطر نحكيو في des sujets كيما ال sujet اللي باش نحكيو فيه اليوم. نحب نفهموا، انا نحب نفهموا. قبل ما نقول لكم شنو هو ال sujet، juste نحب نفكركم اللي راهو الصالون تاعنا table basse والطاوله زاده المزيانه نتاع الفطور من عند Sotufab. donc Sotufab تنجموا تمشيو ل les showrooms تاعهم، تنجموا زاده تدخلوا sur le site sotufab.tn. Sotufab اللي عندهم كل ما يهم الدار، que ce soit les salons، salle à manger، table basse، عندهم زاده les chambres à coucher، les chambres pour juniors، وعندهم حتى salon pour jardin. donc تنجموا تدخلوا تعديو une commande ولا livraison توا en ce moment elle est gratuite. Donc شنو هو ال sujet نتاعنا نتاع اليوم؟ شكون ما سمعش كلمة حشيشه رمضان ولا يقول لك انا محشش توا ما تحكيش معايا؟ انا نحب نفهم هل حشيشه رمضان هذه موجودة ولا كلمة هكاك نتاع سيبني راني محشش؟ ما عينيش باش نخدم محشش، ما عينيش نسوق محشش. موجودة هالحشيشه ولا لا؟ هي scientifiquement موجودة، اما مبالغ فيها الحقيقة، مبالغ فيها شوية في تونس. باهي احكينا على مش الدرجة اللي لازم نشوفوا فيها. donc en fait حشيشه رمضان هي معناتها العباد، فما برشا عباد اللي هما عندهم une dépendance ل certaines substances اللي معناتها في رمضان ils seront privés، que ce soit مثلا. مثلا من الكافيين ولا من الدخان ولا من القهوه، هذيك القهوة العزيزة الغالية في رمضان. donc العباد هذوما اصعب لهم هما شوية باش يصوموا رمضان، معناها يبداو يتقلقوا شوية خاطر ثما une certaine dépendance، que ce soit الكافيين تجي من القهوه، من التاي، voilà، والا للدخان. ثما العباد زاد تكيف، donc تتقلق برشا. وكيف كيف راهو الكلنا quelque part عندنا une dépendance للسكر، à moins que حد sous régime مثلا كيتو ولا حاجه. en général كلنا quelque part عندنا une dépendance للسكر، والماء كيف كيف. هذوما معناها c'est voilà، c'est commun. donc في الحالة هذه شنو يلزمنا نعملوا؟ العماله. donc en fait كي ال dépendance هذه تخلينا نقولوا رانا عندنا محشين، معناها c'est ça. en fait هو شنو يصير؟ معناتها ثم par exemple كيف احنا نبداو صايمين يطلعوا les cétones في البدن اللي هما يعملوا des changements في l'humeur نتاعنا. كيف كيف معناتها par exemple ال combinaison هذيك اللي تعمل مثلا قهوة سكر طلع برشا سيروتونين اللي هو c'est un neurotransmetteur مسؤول على l'humeur، donc ياثر على l'humeur. voilà، معناتها البدن يتاثر، c'est vrai que l'humeur نتاعنا تتاثر surtout les 6 premiers jours. كيما لازمنا une période، voilà، يلزمنا une période d'adaptation. à partir de demain ما عادش نحكي على حشيش. من غدوه حد ما عاد يحكي على حشيش. هكا سامحناكم في الايامات اللي فاتوا الكل دز في محشش ومش مستانس. من غدوه يا جماعة normalement c'est bon، استانسنا. voilà. حاجة اخرى essentielle اللي هي le sommeil، على خاطر برشا عباد في رمضان النوم يتقلب، معناتها تولي plutôt برشا تؤخر، voilà، يوخر النوم، قايله في معناتها plutôt الناس تاخذ الساعة قبل شقان الفطر. القايله، اللي هو le changement هذاك ينجم زاده يفرعس. donc ثم chamboulement كبير في les habitudes. voilà، في les habitudes. لهنا معناتها الحلول déjà نحاولوا باش نعملوا le maximum d'heures de sommeil ديما، et j'insiste toujours، معناتها قبل ال4 نتاع الصباح، معناتها نحاولوا نقلعوا le maximum ونحاولوا نعملوا كل petite sieste هذيك من ماضي ساعة لماضي ساعتين اللي نجم معناها، ولا بتلقاهش يخدم في الوقت هذاك، اذا كان نجم يعمل la petite sieste هذيك. وماذا بينا on évite les nuits blanches ونتعدى في الطويل avec une bonne hydratation، على خاطر راهو البدن يستحق برشا ماء، وفي رمضان ال période قصيرة اللي نجموا on s'hydrate فيها، donc يلزم absolument نشربوا برشا ماء، mais مش على بعضه. donc نحاولوا on essaie de répartir على ال phase هذيك الكل معناتها اللي نجموا ناكلوا فيها. bon، هو de préférence نبداو ننظموا رواحنا من قبل رمضان ونحاولوا نعملوا كلي هكا progressivement نبداو نقصوا من les substances هذوكم اللي يعملوا لنا l'addiction، معناتها كيما القهوة والدخان وكل شيء. mais تو tant qu'on y est معناتها نردوا بالنا quand même، خاطر برشا عباد يقول لك انا باش ناخذ القهوة نتاعي لازمني ناخذ قهوة قوية على الاخر par exemple في السحور. نردوا بالنا لهنا. donc حكينا عليه السحور، مانيش باش نعاود نرجع له، mais السحور il est primordial اذا كان عندنا مشكلة الحشيشه في رمضان. donc نحاولوا نرجعوا للي معناتها قلناه هذاك ونحاولوا. السحور معناها وقته ça va، يعني مخر شوية توا. سحور مخر، donc c'est presque فطور صباح معناها. صباح. bon، مازالت الدنيا ما ضويتش، mais معناتها ينجم يكون يشبه شوية الفطور صباح، donc يقصر في السوايع نتاع le jeûne. voilà، هذايا en gros. donc الحشيشه الى حد اليوم مسامحينكم في الايامات اللي فاتوا، ها مش معنا شوية تزمير ولا هكا، واحد قال لك راني محشش ما يسالش انا مسامحينه. mais normalement à partir du 7 8 jour يبدا البدن يستانس ونبداو normalement voilà نريضوا روحنا شويه. bien sûr. يعيشك نهال، merci beaucoup. donc مازال عندنا beaucoup de sujets. حكينا déjà على ال sport، حكينا على l'hydratation، حكينا على السحور، حكينا على الصيام، donc مازال عندنا d'autres sujets. اقعدوا ديما تابعونا في ملا شيف هيلثي مع نهال، وفما برشا معلومات نجم تفيدكم في الايامات الجايين. merci beaucoup نهال، نتقابلوا احنا غدوه ان شاء الله في rubrique جديده. ان شاء الله. OK، يلا. رجعنا مع بعضنا مع الشيف وجدي. donc chef، نشم في الريحة البنينه نتاع الحسو، كيف كيف عملت طلع على المسفوف الدرع. هذاك. اسمع، ما فهمتوش، تحسوا عاتي على كسكسي ولا مسفوف اسمر بال couleur نتاع الدرع، عاتي لونه زاد كيف كيف على ما تفهموش، في الاخر تفهموا. في الاخر، باهي، خلينا نستنى نزيد. انا ايش عملته؟ عملت له تفويره الاولى ومن بعد زدت سقيته بشوية ماء باش يتسق. اما شو راهو باش كي تسقيه بالماء باش يكلفز، باش يولي العجينه، ما تخافش منه. d'accord، باهي، OK. خاطر علاش باش يولي عجينه؟ درع. درع كي يرى الماء هكا يولي عجينه. حلوا بشوية وراجعوا فور. باهي. هاكا تو يتحل بشوية بشويه، ما تخافش منه معناتها كان suffit صبيت الماء ولقيته كلفز، لا ما تخافش منه، هاكا تحل. يعاود يتفور ويعاود يشد روحه ويعاود يتحل. OK باهي. خاطر المعلومة هذه لازم نعطيها، sinon تو يخافوا منها. اي باهي، خير خير باهي. باهي هوني ريتو الحسو ميسا. اموره واضحه، الكعابر طابو. تو باش يولي حسو. تو باش يولي حسو. باش يولي حسو لازمو الفارينه نتاع les Épis d'Or، donc هنايا باش ناخذوا الفارينه. هوني حكاية زوز مغارف فارينه. اي. ديما تحل الفارينه بالماء، مش الماء بالفارينه. d'accord، يعني نصبوا الفارينه ونصبوا فوقها الماء. نصب فوق منها الماء. OK. باش ما تكعبرلكش. وهوني نبدا نصب بشوية بشوية الماء. d'accord، ونبداو fouet. هكا جيري شوية خير هكا. ما انت و selon كل واحد كيفاش يحب. كيفاش يحب. انت ايش تحب شيء؟ والله نحبوا جيري شوية. حتى انا نحبوا جيري شوية، مالا خلينا اليوم في جيري شوية. خلينا هكا حويجه هكا نشربوها جيريه. voilà امورنا واضحة. هاي هي هكاك. توا باش نزيدوا له عمك الخل. خل neutre. لا neutre. باهي. يا اخي الغلوه طفيو عليه. والحسوم تاعنا طاب. باهي، باش تزيدوا فلفل بالعبيد ولا ايش قررت؟ في الاخر تو نزيدو. تحب نزيدو ولا لا؟ خلي في الاخر، خلي في الاخر، حنذوقوا. بعد نذوقوا واللي يحب يزيد يحط في صحنه. باهي، هوني مقرونة صبيتها ميسة ما حركتهاش باش من بعد تلقاها سخونة عاد. هكا تبدا مازالت مشخشخه بالصوص ما تبردش. يعطيك الصحة. OK، donc حطينا المقرونه تصمتت numéro واحد نتاع papillon، donc تاع les Épis d'Or، و directement صبيناها فوق الصوص نتاع المسلي، و déjà اللحم طاب وكل شيء طاب. كل شيء طاب. حتى في الدار تنجم تعملها معناتها تحضرها، تصب المقرونه هكا وتخليها وقت تقريبا يأذن نسربيوها. باهي. تتحركها عاد. اي نحركوها ونسربيوها. شوية زبدة وتسربيها. باهي، توا عندنا السلاطه. السلاطه. السلاطه شنو فيها؟ فيها القناريه هذيك مصموطه. مصموطه. وحطيت فيها شوية tomates cerises. اي، وتوا باش ناخذوا من عند دوسي اللوبيا الخضراء، donc دوسي اللي عندها plusieurs produits، donc c'est des produits كيما نشوفوا en conserve، c'est des produits de qualité كيما شفنا chef directement حل الحكة، donc c'est une ouverture facile، c'est des produits حاضرين directement l'utilisation. دوسي عندها plusieurs produits كما قلت لكم، ما بين les légumes froids، les légumes secs، les mélanges. هنايا عندنا l'haricot vert، عندنا زيد ال petits pois، petits pois carottes، donc directement يسهلوا لنا برشا الكوجينه، que ce soit في les salades ولا كان نحبوا نعملوا حاجة هكا chef une petite sauce كيف كيف directement نجموا نحطوا اللوبيا في الاخر. وحاجه باهيه تو وقت القناريه، وقت كل شيء معناتها surtout رمضان نحبوا نصنفوا في السلايط والكل. وتبداو surtout السلايط نتاع وقتهم معناها. voilà. باهي. ما عرفتش نحط لك الفلوكه نتاعنا شيف. حقا مايس يعطيك الصحة في ال service. عجبك؟ انا اليوم نسيت ما جبتوش ال service يا اخي انت. او جبنا ال service احنا. لا والله يعطيك الصحة، محليه ولا محليه sérieusement تاع وقته بصراحة. نتاعك انت، نتاع رساتيتك شيف هذا. اي هي ظهر لي ناقصها كان هكا شوية صوص باش نفوحوها. والطن والزيتون والعظم نتاعو. عندنا هوني الطن وعندنا الزيتون وعندنا العظم الكبار للسلطة. اي باهي voilà. اما قبل كل شيء لازمنا نحطوا الصوص نتاعنا اللي باش تفوح لنا السلطة. وهوني شاف يظل باش نستعملوا sauce ranch نتاع بونا اليوم. sauce ranch معروفة برشا في امريكا، donc نجموا تفوحوا بها les salades، نجموا تستعملوها زاده هكا مع ال poulet مع الفريت، مفوحه بنينه برشا و directement prête à l'emploi. بونا اللي سنستنا donc عندها plusieurs variétés de sauces، عندها زاده les condiments، donc كيما نشوفوا عندها المايونيز، عندها الموتارد، مايونيز بنواحه، sauce algérienne، كيف كيف كيتشوب والمايونيز وال sauce burger. وهوني عندنا اليوم sauce ranch كيما نشوفوا liquide شوية وبنينه برشا. voilà كمل هكا زين هنا شاف وشخشخ هنا بالكدا بالزيتون والتن. قصلنا زاده كعيب عظم وهكاكا سلطة تكون حاضره. الحسو زاده كيف كيف حاضر، المقرونه نتاعنا بالمسلي زاده كيف كيف حاضره. يقعد juste chef اكل هذاك نستنى فيه هنا، اكل ال dessert هذاك نستنى فيه هنا. توا هاني جبت لك زوز تبيسي، كل واحد وتبسيه، اش قولك؟ فوق؟ لا من داخل، لا نخلطوا بالتمر ونخليهم من فوق. باهي، donc التمر نقصوه على اثنين، نخليوه هكاك. اي معناها des morceaux كبار. morceaux. OK. حطوا له شوية بوفريوه. بوفريوه مرحيه وشوية زاده كيف كيف. لا فستق خليه للديكور. اي نزينوه. OK. اي هكا توا بالحق ولات تشبه للرفيسه. اي هي قالت لي رفيسه، اسمها رفيسه. رفيسه بالدراع ولات تشبه هكا الرفيسه بالكدا بالكدا. نحيوك البردقي. اها بعد ما طابك يعطيك الصحة بال mixeur plongeant نتاعنا نتاع بيولوكس، donc باش نرحيو كعبة البردقين. ما تقوليش باش نزيدوها لل mélange. باش تبدا déjà كعبة البردقين ريحتها فاحت في البلاتو، معناها نتصور كان باش نزيدوها للرفيسه نتاعنا بالدرع باش تعطي un goût ياسر بنين. شو انت لازمك تشوفها كيفاش تحكي معايا، تقول لي كعبه البرقدين هذيك اللي طيبتها في الماء ترفسها بالفرشيطه مليح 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 وتخلي تسيب الماء نتاعها ومن بعد زيدها للرفيسه. للرفيسه. احنا الفرشيطه نتاعنا سهل علينا بيولوكس mixeur plongeant تك تك، ما نقعدوش نتعبوا في رواحنا ولا العادة. او حضرت ال préparation نتاعنا. ça y est نزيدو نخلطوا التخليطه الاخرى نتصور و directement نسربيو في التبيسي نتاعنا. احنا حاطين زوز تبيسي بالعاني شيف، خاطر واحد منهم باش نعملوا décoration نتاعو قلت لي بالشاميه، والاخر باش نخليوه من غير شامية هكاكا. voilà. باهي. تقول انت صحفتي انا اناهي منهم؟ نخذ بالشاميه. ما غير ما نسال. لا ما غير ما نسال. ما غير ما نسال. من بعد نحط شوية في الشامية. وينك حكت الشامية تراهيتها لي، خلينا نسربي روحي وحدي وحدي. حضرها مدام ميسة. ميسة لا ريحة، لا تفهم ريحة الدراع، لا تفهم ريحة البردقين، لا ريحة التمر كي تنفخ مع العطرشية، لا ريحة العطرشية. بالحق un mélange ياسر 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 بنين. بالحق جربوها la recette، سهلة وبنينه وحاجه جديدة originale وزمنيه. مش قلت لك découverte؟ découverte ولا découverte، انا نستنى باش نذوق. donc انا باش نزيد نزين الرفيسه نتاعي بالدرع بشاميه الناعوره. donc bien sûr شامية الناعوره saveur de l'année 2024، شامية الناعوره اكثر من 75 سنة savoir-faire وخبره. donc احنا اليوم اخترنا زعما شيف خاطر l'orange، اخترت لنا l'orange ال couleur هكا ماشية مع ال recette. donc هذايا باللوز، اما فما بال pistache، فما six saveurs الكل في الكل. donc pistache، chocolat، لوز، nature، light للجماعة ال sportifs، وفما زاده كيف كيف شامية الناعوره spéciale اللي هي فيها un goût prononcé اكثر و donc quantité اكثر نتاع جلجلين، تخلي ال texture رطبه tartinable. donc كيف كيف نستعملوها في برشا des recettes في مالا شيف. شيف اعطيني هاك السكينة، خليني نزين التبسي نتاعي بالشاميه هيك، كل واحد وشهوته في رمضان. اسمع مش من بعد تخلي صحفتك وتجي تدور على صحفتي خاطر فيها الشامية، نعرف راهو باش تجي صحفتي انا ابا. ما خلينا توا ومن بعد كي نشقوا فطرنا ربي يعمل الليل. voilà تفرجك الزينة نتاعي محلاها شايف. أي نقول لكم حاجة يا جماعة، خليني نتفنن على الزينة نتاع صحفتي بالكدا بالكدا، وخلي شيف يتفنن هاكا من غادية باش ننقل عليه هنا في ال décoration. احنا نمشيو مع بعضنا publicité صغرونا وتنرجعوا من بعد لطاولتنا المزيانة.